صباح الخير على حضراتكم. صباح الخير وصباح الفل والياسمين على أحبابي المخلصين وعلى جمهوري على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. النهاردة هنتكلم عن الفلفل الأخضر أو الفلفل الأصفر أو الفلفل الأحمر. يعني احنا عندنا من الفلفل أنواع: الفلفل الأخضر والأحمر والأصفر، وعندنا الفلفل الرومي والفلفل البلدي، والفلفل طبعا اللي هو الصوبة اللي هو بيبقى في الصوبة، يعني صوب، يعني صوب. طبعا الناس بتستخدمه ازاي الفلفل؟ يا بياكلوه كده، يا بيعملوه في الزيت، يا بيعملوه في المحشي، يا بيخش في السلطة. يعني ناس بتحب تعمل سلطة، بتعمل سلطتها من الفلفل الرومي لو هو مش عايز حراق، يعني هو مش عايز حاجة تلسع لسانه أو كده، فبيدخله في السلطات، يعني أو ست البيت بتدخله في السلطات. في ناس بقى بتحب اللي هو المولع ده، اللي هو على البواسير على طول، يعني أنا شخصيا بحب كله. وفي ناس بتحشيه، يعني بتدخله للمحشي، وفي ناس بتحشي بس. يعني انا ليا اصدقاء في بيوتهم يحشوا فلفل بس، يعني يعملوا لحمه تكون مذبوحه هو قدامهم كده مذبوحه، وبيعملوا يعني لحمتهم، ويعملوا شريحه اللحمه تبقى ما شاء الله قد كف اليد من حيث الحجم والطول، يعني من حيث الحجم والطول والتخانه. وبيحبوا شريحه اللحمه كده. وبيسلقوها، يعني بيقدموا اللحمه مسلوقه مع الملح والفلفل الاسود، يعني ما بيعملوش اكتر من كده. ممكن يدخلوا اللورو او اللورة، ورق اللورو او اللورة. يعني في ناس تقول لورو، في ناس تقول لورة، دي صح ودي صح. يعني مش هنختلف ونتخانق مع بعض عشان مسميات. المهم ان انت عارف ان لورو او لورة كده او كده، هات. ما بتحبوش مش مهم. فيحشوا فلفل بس، يعني ما بيعملوش اي حاجة تانية من المحشيات غير الفلفل. بينقوه مقاسات معينة كده وبيحشوا. وفي بقى بيغطوه بالحتة اللي اتقطعت من فوق دي بتاعت بيغطوه بيه، وفي ما بيغطوش بيه، هو زي ما هو كده. دي طرق طبعا كلنا عارفين الفلفل، والناس طبعا بتخلل، والمعامل في معامل بتخلل الفلفل، يعني بتعملوا تخليل بقى في رمضان وفي غير شهر رمضان المعظم. يعني فايدة طبعا، يعني احنا فايدة الفلفل عموما، واحنا قلنا طبعا ان في ناس بتعمله في الزيت زي الباذنجان والبطاطس والكلام ده، بتعمله يعني وتحط قليل من الملح وقليل من الخل وبتاكله، بيبقى بالنسبة لهم جميل جدا، وهو فعلا بيبقى جميل، يعني طعمه حلو. في ناس بينها وبين الحاجات الحراقة او المواد الحريفه بتبقى بينها وبينه خصام. يعني انا شخصيا انا بحب الحاجات الحراقه، يعني اللي هي الحاجات اللي هي المواد الحريفه دي. اه طبعا بتديني طبعا انرجي وطاقه والكلام ده. اول حاجه طبعا احنا هنتكلم في الفلفل. هنقول ان هو مقوي جنسي فوق الخيال. يعني الفلفل مقوي جنسي فوق الخيال، ده نستفتح الكلام كده بانه مقوي جنسي. وفي ناس بتجيبه وتضربه مع الحليب للجنس، برضو للجنس بتضربه، يعني بتضربه في الخلاط مع الحليب. ناس تحب مع الحليب الجاموسي، وناس تحب مع البقري، ولكن انا شخصيا بحبه مع اللبن الحليب البقري، يعني بتاع الابقار.
وبحبه طبعا اكله كده، يعني انت حر، عايز تاكله كده كله، عايز تستخدمه كده استخدمه، عايز تضربه مع الحليب براحتك يعني. عايز تجيب الحليب اللي هو في اكياس والكلام براحتك برضه، ما حدش هيقدر يقول لك حاجه. بس انا شخصيا انا بحب اجيب اللبن واغليه من مصدر موثوق منه، وبغليه وبشربه او بضربه مع الفلفل يعني. برضه يعني احنا بنقول الطرق اللي ناس كتير ما تعرفهاش. طبعا من ضمن فوائده هو بيخفض الحمى ودرجات الحراره، بيخفض الايه، الحمى ودرجات الحراره، وبيقتل الجراثيم، يعني بيقضي وبيقتل الجراثيم والبكتيريا وألم الأسنان. يعني الآلام بتاعت الأسنان بيقضي عليها برضو الفلفل. ومش كده وبس، لا ده الفلفل ده من فوائده وانه مقوي للجسم، وبيمد جسمنا بالانرجي والطاقه. يعني تاكل كده تلاقي نفسك شعلة نشاط فلفل. عشان كده تلاقي العمال والصناعية القديمة والناس اللي بتشتغل مهن حرة زي الفاعل والحاجات بتاعت الشغل البناء والكلام ده كله، ونجارين المسلح والناس اللي بتشتغل شغل شقة وجامد قوي وفي الشمس والكلام ده كله، بتشيل في أوزان وتطلع وتنزل، بالفلفل ده بالنسبة لها أساسي. يعني وجبة كده أساسية، ما يعرفش ياكل من غير فلفل. وانت كنت تلاحظ الفلاح في الغيط لازم الفلفل، والقرن كده يعمل تك وبياكله كده. هو الفلفل ده حاجة أساسية عندهم، يعني ده كده وجبة أساسية. طبعا التركيز كله، كل الفلفل أخضر وأصفر وأحمر ورومي وبلدي وصوب، كله جميل ومفيد وزي الفل. ولكن اكتر حاجة هو الاخضر، الفلفل الاخضر اكتر فوائد في الاخضر. الاحمر ده اللي بيعاني من تعب في القلب، اللي بيعاني من تعب والعياذ بالله في القلب، بيعاني منه من قلبه، يتناول الفلفل الاحمر. الفلفل قرون الفلفل الاحمر اللي هو لونه احمر. من ضمن فوائده برضه ان الفلفل ده بيجلو الصوت، يعني بيجلو الصوت وبيخليه مجلجل كمان، يجلوه يخليه مجلجل. عشان كده هتلاحظ الناس اللي بتغني او مطربين او منشدين او قارئي القرآن الكريم، يعني الناس المشايخ اللي بتقرأ القرآن الكريم او بتروح في العزا وتقرا والكلام ده، وفي الصوان وصرادق العزا والكلام ده، بيدخل الفلفل في اكل. انا طبعا بشرح لكم بطريقه بلدي شويه علشان تخش قلبك وعقلك، حتى لو انا ما دخلتش جوه قلبك وعقلك. المعلومات اللي انا بقدمها لك تفيدك، وبالطريقه المستساغه بالنسبه للناس، يعني طريقه تبقى مطلوب. لما قلنا يحتوي الفلفل على كذا، وقمت بقى وقفت ولبست لك بدله وجرافطه كده، وقمت كلمتك على الفلفل ووقفت انتباه واديته التحيه، ده يبقى شويه دم تقيل يعني. فانا بتصرف على طبيعتي معاك، وزي انا ما بتعامل مع الناس في الجيم وبقول له خد كذا، اهتم بالفلفل، خد انت مثلا اللفت، خد مثلا انت فاصوليا، خد انت مثلا كمثرى، اهتم بالتفاح، خد كذا، اضرب عصير مثلا موز باللبن، اضرب فراولة مثلا، اضربها في الخلاط او حط عليها حليب. فبتعامل مع الناس كده، فالناس بتحبني وانا بحبهم في الجيم. هم جايين لاشرف الحضري يقول لك ادينا الطريقه الحضريه والخلطه الحضريه والبتاع. يعني في خلطات لسه هكلمكم عليها انا بعملها، وتركيبات بعملها في الجيم. انت بتجيب الحاجه مقفوله ومتبرشمه، وبعلمك تحطها ازاي وتعملها ازاي وتتناولها امتى، وقبل الاكل ولا بعد الاكل، وتاخد منها قد ايه، وازاي ان انت لو حاجه فيها عسل
ازاي ان انت تحفظها ازاي من النمل، ما يجيلهاش نمل او الكلام ده كله. فبتعامل بصفو نية مع الناس وبحب، يعني انا بتمنى لك كل خير، وبتعامل مع الناس بحب، ما بخفيش اي معلومة عن حد، وما بضللش حد والكلام ده، وبجيبش معلوماتي من على القهوة. يعني انا ما بروحش على القهوة اجيب معلوماتي من على القهوة، معلوماتي موثقة، ومعلوماتي من ابحاث، ومعلوماتي من كتب ومراجع، معلوماتي من كتب ومراجع ومن دراسات ومن دورات وسكاشن، ومن وانا شاب صغير يعني. فانت بيتجمع لك اكتر من حاجة و30 سنة من الخبرة لحد عندك، يعني اكتر من حاجة و30 سنة بنجمع في المعلومات وبنتعلم وبنستزيد، وربنا يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا. فكل اللي كان بيشغلني اكل ايه، اشرب ايه، ده هيفيدني بايه، الكلام ده كله. يعني مع الكونغ فو طبعا انا كنت بهتم بالكونغ فو كتير وواخد حياتي كلها، بس يعني انا كان بيشغلني قوي ان انا عايز اعرف اكل ايه واشرب ايه وده هيفيدني بايه، علشان ما كانش اصحابي بيلاقوا رد على الاسئله، وبيبقوا حيارى وتعبانين وحيرانين، عايزين يعرفوا وعايزين يهتموا بنفسهم. وفي ناس مهاريا جامده جدا جدا في الكونغ فو، مهاريا جامده جدا زمان، ولكن بينقصهم عنصر التغذيه، او العلم ده كان قليل. ولازم تكون لازم تكون عيان وتروح للدكتور وانت عيان عشان يكتب لك فايدة كذا، او ان انت خد كذا، خد مسلوق، خد مش عارف ايه، خد سوتيه، خد. لازم تبقى عيان عشان يقول لك، وما بيقولكش برضه ان دي بتحتوي على ايه، هو بيقرر لك الحالة يشخصها ويقول لك خد كذا وكذا وكذا. فالمعلومات مش موجودة عند الناس، ما كانش بقى في انترنت وفي الكلام ده كله ولا بتاع، بس في كتب، وكتب نادرة وغالية ومكتبات قليلة والكلام ده كله. فما كانش برضه بيشغل دماغ الناس الموضوع ده، بياكل وخلاص، اي اكل بيجي قدامه بياكله وكله بالنسبة له مفيد وخلاص. وهو بيركز بقى على التدريب وعلى على يعني الحرت، التدريب الحرت، بس مش بيهتم بالتغذية، او يقول انا واقع مني عنصر الحديد، انا هاخد بتنجان، هاخد بطاطس، هاخد سبانخ، هاخد عسل. يعني ما بيعرفش هو واقع منه ايه عشان ياخد ايه، فهو بياكل وخلاص. فممكن تلاقي واحد داخ وقع في الفايت، وقع ما حدش ضرب ولا حاجة، وقع واحد وقف في انتباه شويه فتره طويله تلاقيه يقع. واحد مثلا تمارين ثبات وتمارين تركيز وتمارين فيها حاجات زي اليوجا كده، ف فما يستحملوش، يقعوا على طول فرفروا. واحنا ما حدش فاهم هو بيقعوا من ايه، ايه اللي انيميا، واللي عنده عنصر واقع من جسمه، والعناصر، واللي بيدوخ يعني ناس تعبانه، واللي عنده سكر وهو مش عارف ان عنده سكر، واللي عنده القلب وهو مش عارف ان عنده القلب عمال بيتمرن. وفي ناس عارفه بس ما يرضاش يروح يقول للمدرب انا عندي السكر، انا عندي القلب، انا عندي الكلام ده. طبعا الامراض دي كانت قليله زمان يعني، بس كانش يقول يعني لو كده ما يقولش، لان حتى في المدارس عندنا ما كنا صغيرين ما يقول انا عندي القلب، ما بيرضوش خلوه يلعب كوره ولا يجري، يقعد في الفسحه كده، يجيبوا له دكه كبيره، دكه خشب يقعد عليها، يبقى ده بيجري وده بيلعب وده كده، وده يا عيني غلبان قاعد مسكين تعبان بيبص للي بيجري واللي بيلعب رياضه والكلام ده كله، وهو نفسه يلعب ويشارك ويقوم يلعب مثلا كرة طائرة، يلعب كرة قدم، يلعب كرة سلة اللي هي الباسكت بول. يعني ده كان المتاح بالنسبه لنا، ينط حبل، يلعب الاولى لعبه كده كان مخططه في الارض، يلعب الاولى مش عارف ايه. يعني هو كان يقول لك الاولى دي بتاعت البنات، بس الصبيان كانوا بيلعبوها. هي كانت بتدي لياقه جامده، الناس القديمه طبعا هتبقى عارفه انا بقول ايه. فيبقى قاعد يا عيني محروم من الرياضه ومحروم من الكلام ده كله، ويعني فكان ما يرضاش يقول انا عندي القلب او عندي السكر او عندي الكلام ده كله،
يخفي بقى عشان ما يعملوش كده. المدرسة بقى بتقول له اقعد، والنادي يقول له لا ما تشتركش، ولا ما تلعبش مع فلان، واوعى تضربه، اوعى تخبطه، اوعى تعمله. فبيحس ان هو يا عيني وحيد كده، ما بيرضوش يقول. فنرجع لموضوع الفلفل واهميته بالنسبه للرياضيين، يعني وغير الرياضيين. طبعا احنا قلنا طبعا هو للمطربين والمقرئين، لان هو والناس اللي بتدرس الاوبرا والحاجات دي كلها، او بتغني في الاوبرا والكلام ده، فدول بيجلوا الصوت ليهم، وبيطرد البلغم، وبيزيل الرشح. يعني في ناس صيف شتاء كده تقابلهم تحس ان هم عاملين شكل القطط كده، وتلاقي انا مش بعايب يعني ولا حاجه، بس تلاقي صيف شتاء عاملين شكل القطط، وتلاقي مناخيرهم حمراء، وتلاقي على طول الكلينكس والمناديل في ايديهم والكلام ده، ورشحه عمال على بطال صيف شتاء. اما تيجي في الشتاء معروف ان البرد ونزلات البرد. تيجي في الصيف يقول لك برد الصيف احد من السيف. برضه هو في الصيف برضه عنده رشح، وعنده والعياذ بالله بلغم وكده. فطبعا الفلفل عليكم على الفلفل. الفلفل بيعمل ايه تاني؟ بيعالج ضيق التنفس. بيعالج ضيق التنفس عفوا. وبيقضي على الرعشة، يعني لو سقعان وبتترعش والكلام ده كله بيقضي على الرعشة. وبيعالج السعال وبيعالج الرب، يعني بيعالج السعال ويعالج الرب، وبيقضي على الرعشة. وبيعالج ايه تاني قلنا؟ ضيق الايه التنفس. وبيعالج الانتفاخ والامساك وقلة الشهية او ضعف الشهية. يعني لو حد عنده انتفاخ، او حد عنده امساك، او فقد للشهية، يعني شهيته مقفولة كده ونفسه مسدودة، فلفل يفتح. أرجو إن أنا أكون قد وفقت في تقديم الفيديو الصغير ده عن فوائد الفلفل. و يعني عايز أقول إن أنا الأسلوب اللي أنا بتكلم بيه أسلوب علمي بلدي شوية، أسلوب علمي بلدي يتناسب مع جميع الأعمار. يعني مع راجل يفهمني، مع سيدة تفهمني، مع شاب أو أنسة تفهموني، مع واحد مش دارس وما تعلمش، أو أمي يوصلوا المعلومة. أنا فضلت إن أنا ما أكتبش على اليوتيوب، يعني يوصلك كتابة على اليوتيوب مش هيبقى حلو للناس اللي هي مش درست يا عيني واتحرمت من التعليم او الكلام ده كله لظروف ما عندهم. فهيبقى لو عملت كتابة برضو هيضايق الناس، وهيضايقني انا قبل الناس، لان الكتابة هترهق عينيا وهترهق ذهني قوي والكلام ده كله. لان انا لسه تحت فترة العلاج، يعني انا لسه تحت فترة العلاج، فهجهد نفسي قوي بالكتابة، وهجهد عيني، وهجهد الشخص اللي هو مش بيعرف يقرأ. فأنا عشان كده فضلت الفيديو مني ليك على طول، يعني مني ليك وأسرع. يعني أنا أجي أنزله لك علشان أكتب في موضوع الفلفل ده، عايز لي 3 4 أيام علشان أكتب لك البوست أو المقالة أو الكلام ده كله. إنما أنا ما بسجلها أهو، اديني عمرو بيصورني اهو، ومقرب بالكاميرا، حاططها في وشي، حاطط الكاميرا في وشي. ما هو ليه بقى؟ ما هو عنده حق الصراحه، لان هو تعب معايا امبارح قوي في التصوير، وطلع ان التصوير كله راح. ومنها طبعا انا بتكلم عن حلقه الكابتن ابراهيم التوني، بعمل حلقات ليه وعن كل اساطير الكونغ فو، احبابي الله يرحمهم ويحسن اليهم. فسبحان الله الفيديوهات كلها صوتها منخفض، فاضطرينا نزلنا واحد بس، وده عايز بقى تحط هاند فري في ودنك والكلام ده كله. ف هنضطر بقى نعمل زي ما عمرو بيعمل معايا،
ويلطع لي ايه التليفون في وشي كده عشان الصوت يبقى كويس وواضح يعني. آه، اشوف وشكم بخير، وارجو ان ما اكونش دم تقيل على حضراتكم، ويكون المعلومة سهلة ومبسطة لكل الناس، وانا بحكي كأني بتحكي حكاية عن الحاجة، كأني بحكي لك حكاية او حكايات قبل النوم مثلا، عن الفلفل، عن اللفت، عن الكذا اللي بيها. انت ما انت عارف اللفت والفلفل وعارف انه مفيد وعارف ده، بس في ايه بقى؟ او اللاعب عارف في ايه؟ ما يعرفش. انا عندنا عباقرة وعندنا ناس اجمد مني مليون مرة، بس يعني انا بخاطب الفئة اللي انا منها واللي هم مني الرياضيين. فلو الفيديو اتكعبل فيه حد مش رياضي، ما هو ده رزقه وحظه هيستفيد بيه، ها، وبيعمل مشاركة ليه والناس كلها بتعرف والناس كلها بتسمع والكلام ده كله. حتى لو انا مت، وانا يعني انا كده كده بودع الدنيا يعني، حتى لو انا مت اهي معلومات للناس وتبقى صدقة جارية وعلم ينتفع به بالنسبة للناس، ونطلب من ربنا رضاه علينا يعني. فأشكر حضراتكم، وإلى فيديو جديد ونبات جديد وفاكهة جديدة وتغذية مفيدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.